ايا كانت الفكره اللي عجباكم وهتنفذوها لازم نراعي حاجه مهمه جدا. اول حاجه ان هي تبقى قابله للفك والتركيب عشان اقدر احركها بسهوله، سواء انا عايزه اصين وراها او سواء انا بنقل التكييف فاقدر احركها معايا. وتاني حاجه ان البوكس اللي هعمله او ايا كان شكل الديكور اللي هعمله المكتبه يبقى فيها فتحات عشان التهويه بتاعه التكييف والصيانه.